أصدقائي، دائما في إطار الموديول ديال droit des affaires et 5 مازالين في لي سورس دو droit des affaires. شفنا لي سورس ناسيونال، لي سورس انترن، لي سورس انترناسيونال. دابا غنشوفو لي زوزاج دو كوميرس انترناسيونال، يعني ديك الأمور اللي جاري بها العمل في التجارة العالمية. Les usages du commerce international sont des pratiques habituellement suivies par les opérateurs du commerce international. دونك هذيك الامور الجاري بها العمل في التجاره العالميه، دونك فهي امور كتدار بشكل اعتيادي، كيطبقوها هذوك العاملين في المجال ديال التجاره العالميه. Donc, il constitue une source essentielle du droit des affaires dans la mesure où ils répondent à une nécessité pratique en comblant le vide législatif existant dans certains domaines ainsi que les difficultés dues à l'absence d'harmonie entre les droits nationaux. Donc, les usages de commerce international donc هما كيشكلوا واحد المصدر مهم للدروا دي زافير، بحيث انهم كيجاوبوا على واحد الاكراهات ديال العمل على ارض الواقع، وكي يسدوا هذاك الفراغ التشريعي اللي كاين في بعض المجالات، وايضا كيساهموا في تسهيل بعض الصعوبات اللي ناتجه على غياب واحد التناغم، واحد التناسق ما بين القوانين ديال الدول. دونك كيكونوا القانون ديال الدولة الفرنسية تيختلف على الدولة السويسرية، تيختلف على الدولة المغربية، فكاين واحد الغياب ديال التناغم والتناسق، ماشي نفس القانون كاين عند كل الدول. اذا كيكونوا هاد لي زوزاج دو كوميرس انترناسيونال كيسدوا هاد الفراغ وكيحيدوا هاد الصعوبات. Donc, vu leur importance, يعني نظرا للأهمية ديال هاد les usages du commerce international, certains usages ont été codifiés et publiés par la Chambre de commerce internationale. Donc, بعض الأمور، بعض les usages تم يعني التقنين ديالهم وداروا على شكل دي كود وتنشروا من طرف الغرفة التجارة العالمية. Donc, les plus connus étant les incoterms. Donc, من أهم لي زوزاج اللي تنشروا وتبيبلي ومن طرف الغرفات العالميه للتجاره هما هاد لي زانكو تيرم، انترناشونال كوميرشال تيرم، يعني القواعد العالميه للتجاره العالميه الى غير ذلك، كيتسموا لي زانكو تيرم، يعني مقتضيات عالميه للتجاره. دونك كو سينيفي، دونك في هاد الصدد هذا غنشوفوا ليكس ميركاتوريا. اشنو كيعني هاد ليكس ميركاتوريا؟ Donc la lex mercatoria ou la loi des marchands désigne l'ensemble d'usages. Donc هاد la loi mercatoria ou le قانون ديال يعني التجار اللي كيمشيو في البحر او لا، فهو مجموعة من الامور جاري بها العمل، مبادئ pratiques et principes différents et règles aménagées par les professionnels et suivi spontanément par les milieux d'affaires. يعني بعض الامور اللي تيديروا هذوك التجار بيناتهم، بعض المبادئ، بعض القواعد اللي مصاوبينها هذوك المهنيين اللي كيخدموا في المجال بيناتهم وكيتبعوها هما بوحدهم بشكل تلقائي. Donc il s'agit d'un ordre juridique autonome qui existe aux côtés des ordres nationaux et internationaux. Donc هو بحال واحد النظام قانوني تيحتكموا ليه بشكل ذاتي، بشكل مستقل، تيتواجد حتى هو بجانب هذيك القوانين الدولية والعالمية. ليكس ميركاتوريا. دونك سي ان انسامبل ديزاج، يعني مجموعة من الأمور جاري بها العمل، من لي براتيك et de principes et que les opérateurs du commerce international s'efforcent de respecter sans passer par le droit international privé et donc sans désignation de la loi étatique. دونك هما هادوك الناس العاملين في المجال ديال التجارة العالمية تيحترموا هاد الليكس ميركاتوريا بلا ما يدوزوا بالقانون العالمي، القانون الدولي الخاص، بلا ما يحدوا واحد القانون دولي محدد ولا واحد ديال واحد الدولة محددة. دونك الا في بعض الحالات كيكونوا عندي لي لوا دو بوليس. لي لوا دو بوليس هو واحد اللوا امبورطون، واحد اللوا كروسيال، واحد اللوا امبورطون، واحد اللوا اللي هو امبيراتيف تتفرض، يعني خصو يتفرض. علاش؟ لانه كيحمي المصالح ديال ديك الدولة،
لانه مهم لديك الدوله، لانه كيمثل السياده ديال ديك الدوله. يعني في بعض المواضيع، في بعض الامور، واخا كيكون عندنا واحد الكونطرا فيها ان القانون الايطالي هو اللي خاصو يطبق، ان القانون الفرنسي هو اللي يطبق، هذاك القاضي او لو جوج تيحكم بان غنطبقوا هاد القضيه هادي، راه سيت لوا دو بوليس، سافو دير مهمه للبلاد وتتحمي السياده والمصلحه ديال البلاد. اذا غادي نطبقوا القانون ديال المغرب، كتسمى لوا دو بوليس، او لا دي كيسيون دوردر بوبليك، يعني باش نحافظوا على الامن القومي ديالنا. يعني نقدروا نطبقوا هاد لي زانكو تيرم، نقدروا نطبقوا ليكس ميركاتوريا، نديروا من الامور اللي جاري بها. ولكن ملي تتعلق الامر بواحد لوا دو بوليس او لا بواحد الحاجه اللي غتمس الامن القومي، فهنا لو جوج تيطبق هذيك المساله. Donc, il revêt une importance particulière en commerce international car il constitue un outil précieux d'adaptation rapide. Donc, هاد l'ex mercatoria عندها واحد الأهمية خاصة في التجارة العالمية، لأنها هي واحد الأداة يعني ثمينة بالنسبة للتكيف السريع مع تغيرات العالم ديال التجارة العالمية. Presque synchronisé avec les pratiques du commerce international en perpétuelle évolution. يعني التجارة العالمية هي في تطور مستمر، في تغير مستمر، في انتعاش مستمر. إذا حتى هاد الليكس ميركاتوريا حتى هي تتماشى بشكل متوازي مع هاد التغيرات. إذا هي مهمة بالنسبة لتسريع العمليات التجارية بالنسبة للتجارة العالمية. دونك حنا غنهضروا على ليزاج دي كوميرس انترناسيونال، تيتقسم لجوج المجموعات كبيره. دونك كاين عندي لي برينسيپ دوني دروا، يعني المبادئ ديال لوني دروا، يعني توحيد القانون الخاص. كنحاول نقلص من الفوارق اللي كتكون ما بين القوانين الدوليه، اي لي زانكو تيرم اللي دوينا عليهم، دونك لي انترناشونال كوميرس تيرمز اللي شفنا. Donc, les principes d'uni droit. Les principes d'uni droit, en 1994, يعني سنة 1994, l'Institut international pour l'unification des droits privés, l'uni droit, يعني المؤسسة العالمية لتوحيد القانون الخاص، donc publie un recueil de principes، يعني نشرات واحد المجموعة من المبادئ destinée à régir لي كونطرا دي كوميرس انترناسيونال. دونك هاد المبادئ غادا تنظم ليا هذيك العقود، هذيك لي كونطرا اللي تدار في الكوميرس انترناسيونال. اذا لي برينسيپ دوني دروا كونستيتيو دي مويان نون ليجيسلاتيف دونيفيكاسيون و دارمونيزاسيون دو دروا. دونك هاد المبادئ ديال لوني دروا فهي وسائل يعني غير تشريعيه، منابعاش من القانون ديال ديك الدوله اولا من الدستور ديال الدول، باش انني كنوحدوا وكننسقوا وكناغموا ما بين القوانين. Donc ils ont pour objectif d'uniformiser les règles de droit applicables aux contrats commerciaux internationaux et ils excluent toute prédominance d'un système juridique sur un autre. Donc هاد لي برينسيپ دوني دروا الهدف ديالهم هو توحيد هذيك القواعد ديال القوانين اللي كتطبق على العقود ديال التجارة العالمية، بحيث انهم كيستثنيو اي يعني قانون اللي غيفرض راسو على القوانين الاخرى. ما كاينش شي قانون او نظام قضائي قانوني في العالم، مثلا الميريكان كتقول لهم التجاره العالميه غتمشي بالقوانين اللي حاطه انا، ولا فرنسا غتقول لهم التجاره العالميه كتمشي بالقوانين. لا، ما غنخليش شي قانون يسيطر على قانون اخر، غنحاولوا نديروا هاد لي برينسيپ باش يكون الامور كلها موحده وتكون قواعد نبقاو نحتكموا لها. دابا هاد لي زانكوتيرم اللي شفنا international commercial term. Donc les incoterms est une stipulation de contrat de vente qui fixe la livraison et la répartition des coûts nécessaires à l'acheminement de la marchandise. Donc هاد les incoterms هو مجموعة من المقتضيات، مجموعة من الأحكام كتكون في هذيك العقد ديال البيع اللي كتحدد ليا التوزيع ديال السلعة، لا ليفريزون ديال السلعة، كيفاش ليكو اللي غنحتاجو عليهم باش نوصلوا ديك السلعة. دونك لي ترانسفير دو ريسك يعني المسؤوليه اللي كتحمل الخطر الى غير ذلك، اي لي شونج دي دوكيمون يعني كيفاش يتم تبادل الوثائق ما بين المصدر والمستورد مثلا. دونك اون روتروف 11 انكوتيرم كلاسي دون دو غروب. دونك عندي 11 انكوتيرم تيتصنفوا على جوج المجموعات.
المجموعة الأولى اللي هما 7 انكوتيرم ليي à toutes les modes de transport. دونك عندي دي زانكوتيرم اللي عندهم علاقة كينظموا ليا لا ليفريزون، كينظموا ليا لي كو اكسيتيرا، ترانسفير دي ريسك. هادو عندهم علاقة بجميع أنواع النقل البحري، النقل الجوي، السكك الحديدية، مثلا التران اللي كيكون ما بين مجموعة من الدول الأوروبية. وعندي 4 انكوتيرم، 4 ديال لي زانكوتيرم اللي فقط وحصريا كيطبلوا على النقل البحري، ترونسبور ماريتيم. اذا بلا ما نتعمقوا في هذا الشيء، دونك لي زانكوتيرم قلنا هما مجموعه من الاحكام اللي كيكونوا في ديك العقد البيع اللي كيكون ما بين مصدر ومستورد. تيكون كيفاش غادا تسلم السلعه، كيفاش غادي يكونوا المصاريف، كيفاش خاصها دار، شكون عنده مسؤوليه، لي ريسك، الا خسرات السلعه، الا وقع شي مشكل، لاسيرونس، كيفاش كيتم تبادل الوثائق ديال لي فاكتور اكسيتيرا. دونك هاد لي زانكوتيرم قلنا كاينين هما 11، 7 على جميع انواع النقل البحري، الجوي، السكك الحديديه الى غير ذلك، البري. وكاينين 4 اللي عندهم علاقه حصريا غير بالترونسبور ماريتيم. دونك شفنا لي زوزاج كوميرسيال، شفنا ليكس ميركاتوريا، شفنا لي زانكوتيرم اي لي برينسيپ دو ني دروا. نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. بالتوفيق والى اللقاء.